الذي توكل عليه موسى عليه السلام فجعل البحر يبسا يضرب موسى فيمشي فيه. الله الذي توكل على إبراهيم فجعل النار بردا وسلاما عليه. الله الذي توكل عليه محمد صلى الله عليه وسلم فكف أبصار المشركين عنه. الله الذي توكل عليه يونس فأرسل الحوت يلتقمه ليقذفه على الشاطئ. الله جل جلاله.